السلام عليكم تلاميذات السنه الاولى اعدادي. اليوم غنشوفوا درس جديد ديال الفيزياء لا نوسيون دو لا بريسيون اي لا بريسيون اتموسفيريك. قبل ما غنبداو غنفهموا شنو هو يعني العنوان، نفهموه بالعربيه باش نبداو ان شاء الله الشرح ديالنا. اذا اول حاجه عندنا اول كلمه هي لا نوسيون، معنيتها بالعربيه مفهوم او نظريه. لا بريسيون هي الضغط، ولا بريسيون اتموسفيريك هي الضغط الجوي. اذا العنوان كامل لا نوسيون دو لا بريسيون اي لا بريسيون اتموسفيريك، معنيتها مفهوم الضغط والضغط الجوي. غنبداو اول حاجه بلا نوسيون دو بريسيون. اذا لا بريسيون شنو هي؟ لا بريسيون est un grandeur physique. شنو معنيتها؟ ان grandeur physique هو واحد المقدار فيزيائي، بحال مثلا لو فوليوم، الحجم، لا فيتيس، السرعه. اذا حتى هي بحال هاد لي grandeurs physiques. قال لك لي غاز ابوي poussent sur toutes les surfaces avec lesquelles ils sont en contact. شنو معنيت هاد الجمله؟ ان لي غاز، شنو هما لي غاز؟ هما الغازات كيوركوا وكيدفعوا في كاع الاشياء اللي هما محادين ليهم. اي دونك اكزيرس اون بريسيون. ومين هما مين تيدفعوا وكيتجبدوا كيعطيو واحد شنو اللي كنسميوها حنايا لا بريسيون، الضغط. غناخذوا امثله هنايا باش نفهموا. مثلا ناخذوا مثال ديال هذا لو بالون سوتور. هو واحد لو بالون كيعمر بالهواء. الهواء هو ليغ بالفرنسيه، ليغ هو الهواء، وهذا الهواء هو سي ان غاز، يعني الهواء راهو غاز. اذا فاش كنعمروه بهذا الهواء، راه تنظن انكم جميع فايت شفتوا، ولا ناخذوا اي بالون عادي ملي كتضغط عليه الحجم ديالو كيتقلص، ولا جبتي الحجم ديالو كيكبر. اذا هذا هو الخاصيه ديال هذا الغاز ولا الهواء، يعني حيت هو راه سي ان غاز. مين كتورك عليه كيتجمع، ومين كتجبدو كيتجبد. هذه هي الخاصيه ديالو. مثلا الا خدينا مثلا شي حجره كبيره وخشيناها في واحد لو بالون، واش غيمكن لينا اننا نوركوا عليها وتجمع ولا نجبدوها؟ لا، حيت الحجره ماشي غاز وما عندهاش هذه الخاصيه. نفس الحاجه بالنسبه الغو ديال هذا عجله السياره، كيكون الداخل ديالها الغاز. باش غنزيدو نفهموا هذه المساله غنشوفوا واحد بروتوكول اكسبيريمونتال. هاد التجربه معروفه بزاف ويمكن لكم حتى نتوما تطبقوها. غتحتاجوا فقط لواحد سورانغ. شنو هي السورانغ؟ هي ديك مثلا اللي برا ديال النقيش، تاخذوها حيدوا من هذاك الراس ديال هذيك الشوكه، ويمكن لكم انكم تنجزوا هذه التجربه بكل سهوله. شنو كديروا؟ قالك اون نونفيرم. انا غنقرا لكم وغنشرح لكم، وهذوك لي الكلمات اللي غتحتاجوهم غادي زعما غنقولهم ونعاودهم باش تعقلوا عليهم. قالك اون نونفيرم كنسدو ان فوليوم، هو واحد الكميه ديالاش داغ، عاد قلت لكم لاغ هو الهواء، دون اون سورانغ. سورانغ هي هاد الابره. كنشدو واحد النسبه ديال الهواء كنخليوها في هذاك السورانغ. الهواء راه كاين بارتو، يعني غير يسوفي انك تسد هذيك الابره راه غيكون داخل ديالها الهواء. اون فيرم لوريفيس. شنو هو لوريفيس؟ هو هذا الراس ديال هاد الابره، الراس ما كيكونش فيه الشوكه، هذاك الراس. قال لك اون فيرم لوريفيس دو لا سورانغ. هذا هو لوريفيس ديالاش ديال لا سورانغ، ديال هاد الابره كامله باغ لو دوا. يعني غنشدو الصبع ديالنا وغنسدو به هذيك الثقبه اللي كتكون في الراس. اي اون ابوي سور لو بيستون، وكنوركو على لو بيستون. شنو هو لو بيستون؟ لو بيستون هو هذا الجزء هذا. فاش كتبغي تنقش كتورك على هذاك باش كتخرج لك الحنه. راه نفس الحاجه كتورك على هذا. شنو كتلاحظوا؟ هو هذا الحجم ديالو كيتقلص. هانتوما شوفوا فين كان وفين رجع. ساشون بيان كو اننا سادين، حيت حنا سادين واخا هكذاك تقلص. تخيلوا معايا كون كنت داير الماء، واش غادي يتقلص؟ بطبيعه الحال لا، خصو يخرج باش ينقص ليا الحجم ديالو. يعني هاد الخاصيه كاينه عند الهواء ولا عند لي غاز اون جينيرال. المره الثانيه عاوتاني نرجعوا لهاد النقطه. غنسدو اون فيرم لوريفيس. قلنا لوريفيس هو هاد البلاصه، ديما عقلوا عليها. لوريفيس هي هاد الجزء، و لو بيستون هو هاد الجزء، وهذه كامله سميتها لا سورانغ. كنسدو هاد لوريفيس. وشنو كنديروا هاد المره؟ اون تيغ، كنجرو. المره الاولى اون ابوي، يمكن لكم تلقاو ابوي ولا بوسي. تا بوسي راه هنا عندها نفس المعنى، يعني كنوركو. والمره الثانيه كنجرو. هانتوما كتشوفوا فاش كنجرو كتجر،
يعني الحجم ديالو لو فوليوم ديالو كيكبر. المره الاولى فاش دفعنا لو فوليوم صغار يعني ديمينوي، وكبر يعني اوغمونت. يلا نشوفوا دابا نزيدو نشرحوا هاد التجربه. كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا لاغ، ولاغ ايت ان كور فلويد. شنو معنيتها؟ يعني انه قابل انه للتمدد، يعني قابلين اننا نمددوه ونجمعوه، قابل للتمدد والتقلص. هذا معنيتها انه فلويد بحال لاستيك. فاش كتشد لاستيك كتجبدو وكتجمعو، يعني هذاك واحد الكور اللي هو فلويد. هاد العمليه الاولى اللي درناها منين lorsqu'on a appuyé ou bien poussé من وركنا على لو بيستون، هاد العمليه كامله شنو كنسميوها؟ لا كومبريسيون. لا كومبريسيون مين كتشد وكتورك على لو بيستون ديال لا سيرانك، شنو كنسميو هاد العمليه؟ كنسميوها لا كومبريسيون. وفي ديك الحاله كنقولوا بان لاغ اي كومبريسيبل. لاغ اي كومبريسيبل شنو معنيتها؟ معنيته ان الهواء قابل التقلص. اذا لو فوليوم ديمينو اي لا بريسيون اوغمونت. حنا غادي نفهموا كيفاش لا بريسيون اوغمونت. كيف ما قلت لكم لو فوليوم هو الحجم ديالو كي ها نتوما كتشوفوا، ها نتوما واش هذا الحجم هو هذا الحجم. بطبيعه الحال الحجم ديمينو يعني كينقص كيصغر. لو فوليوم ماشي هي لا بريسيون، لو فوليوم هو الحجم ولا بريسيون هي الضغط. انا غنشرح لكم علاش لا بريسيون اوغمونت. المره الثانيه، العمليه الثانيه اللي حنا لوسكون تيغ من كنجروا هاد لو بيستون، شنو كنسميو هاد العمليه؟ كنسميوها اكسبونسيون. ليكسبونسيون. وكنقولوا عقلوا على ليكسبونسيون، لا كومبريسيون، ليكسبونسيون. وكنقولوا بان لاغ اي اكسبونسيبل. لاغ اي اكسبونسيبل يعني ان الهواء قابل للتمدد. هنا لاغ اي كومبريسيبل وهنا لاغ اي اكسبونسيبل. داكوغ. اذا فاش كيف ما قلنا لوغسكون تيغ من كنجرو هاد لو بيستون شنو كيطرى لو فوليوم؟ le volume augmente, كيتزاد le volume. et la pression diminue. عقلوا عليها دائما. le volume العكس ديال la pression. من le volume كيصغر la pression كتكبر، ومن le volume كيكبر la pression كتصغر. علاش؟ نعطيكم واحد المثال بسيط. كناخذ واحد لو بالون، واحد الكره، من كنوركو عليها شنو كيطرى لهذيك الكره؟ الحجم ديالها كيبدا يصغر. هانتوما شدوا الكره ووركو عليها، ولكن متوركوش عليها بزاف، الحجم ديالها كيصغر. الا بقيتي كتورك عليها هي الحجم ديالها كيصغر، الحجم ديالها كيصغر. واحد اللحظه الا زدتي وركتي عليها شنو غادي دير؟ غادي تفرقع. علاش؟ حيتاش تما كاين الضغط كيبقى يتزاد حتى كتولي الكره كتفرقع. وعقلوا عليها كنقولوا بان الضغط يولد الانفجار. يعني انا كنورك الحجم كيصغر الضغط كيكبر. صافي ديما الحجم كيصغر الضغط كيكبر، الحجم كيكبر الضغط كيصغر. نشوفوا هادشي باغ دي فراز. عندنا le volume de l'air diminue كيهبط، الحجم ديال الهواء كيهبط lorsqu'on pousse le piston de la seringue. ملي كندفعوا le piston ديال la seringue. عرفتنا شنو هو le piston de la seringue. le volume de l'air augmente، الحجم ديال الهواء كيطلع lorsqu'on tire le piston de la seringue. ملي كنجروا هذا le piston de la seringue. هادشي ديجا شفناه. conclusion: quand le volume de l'air diminue la pression augmente. هانتوما من لو فوليوم كيهبط لا بريسيون كتطلع. و كون لو فوليوم دو لير اوغمونت، من لو فوليوم دو لير كيطلع لا بريسيون ديمينوي. ديما بيناتهم واحد العلاقه عكسيه ما بين لو فوليوم و لا بريسيون. عقلوا عليها، واحد كيطلع وواحد كيهبط. دابا غنشوفوا اون ريبريزونت لا بريسيون بار بي، يعني الرمز ديال لا بريسيون هو بي. فيما تشوفوا بي بوحديتها عرفوا بان كنقصدوا بها لا بريسيون. هي عوض ما نكتبوا لا بريسيون نكتبوا غير بي، هذا هو الرمز ديالها. Et son unité internationale de mesure est le Pascal. Pascal كنرمزوا ليه ب بي ا حيتاش لا بريسيون كتبدا بلا لتر بي، و باسكال حتى هي كتبدا بلا لتر بي. ميمكنش نكتبوا بي بي، يعني وحده كنرمزوا ليها بي وحده بي ا. بريسيون بي، باسكال بي ا. هذه هي لونيتي دو ميزور ديالها. شنو معنيت لونيتي دو ميزور ديال لا بريسيون؟ مثلا لونيتي دو ميزور ديال لا فيتاس ديال السرعه هي كيلومتر باغ اور. كيلومتر للساعه. كتقولوا راه هذيك الطوموبيل كتمشي ب 60 كيلومتر باغ اور. هذيك هي لونيتي دو ميزور.
D'accord. D'abord غنشوفوا قالك لو باسكال ني با لا سول unité qu'on utilise. يعني لو باسكال ماشي بوحديته هو اللي كنستعملوه كunité باش نحسبوا لا بريسيون. on trouve aussi كاين كذلك ليكتو باسكال. ليكتو باسكال هو الهكتو باسكال بالعربيه. الرمز ديالو هو اش بي ان. ليكتو باسكال اش بي ان. شحال كيساوي هاد ليكتو باسكال؟ واحد اكتو باسكال كيساوي 100 باسكال. يعني الا كانت عندنا جوج اكتو باسكال شحال تساوي لنا من باسكال؟ تساوي لنا 200 باسكال. وعندنا كذلك البار. والبار شحال كيساوي؟ كيساوي 100,000 باسكال اللي كيساوي 100 اكتو باسكال. صافي نعقلوا عليهم هادو وحدات اخرين باش كنحسبوا لا بريسيون. ناخذ واحد بتيت اكزرسيس باش نزيدو نديرو لا فيكساسيون ديال هاد الشيء. اذا عندنا 30 باسكال شحال كتساوي من بار؟ هانتوما كتشوفوا واحد بار كيساوي 100,000 باسكال. اذا 30 باسكال شحال غتكون كتساوي؟ 0.0003. علاش؟ باش كنرجعوا للور كنديروا الفاصله كنقسموا. فهمتوا؟ فاش الا بغينا نمشيو من هنا لهنا غنضربوا، ولكن الا بغينا نرجعوا من هنا لهنا غنقسموا. صافي. اذا عندنا 250 اكتو باسكال شحال كتساوي لنا من بار؟ كتساوي لنا 0.25. هانتوما كتشوفوا من ليكتو باسكال البار اش غنديروا؟ غنقسموا. غنرجعوا باللور غنقسموا من هنا لهنا كنضربوا من هنا لهنا كنقسموا. عندنا 90 بار شحال كتساوي من باسكال؟ نتوما كتشوفوا واحد بار شحال كيساوي من باسكال؟ كيساوي 100,000. اذا غنشدوا 90 غنضربوها في 100,000. صافي. من هنا لهنا يعني غنضربوا. واخر حاجه عندنا 500 باسكال شحال كتساوي من اكتو باسكال؟ اذا كتساوي لنا 500 باسكال كتساوي لنا 5 اكتو باسكال. غادي نقسموا tout simplement على 100. دابا comment peut-on mesurer la pression؟ كيفاش يمكن لينا نحسبوا لا بريسيون؟ حنا عارفين كيفاش شنو هي الوحده ديالها وشنو هي لا بريسيون ولكن باش كنحسبوها؟ الا بغينا نحسبوا الحراره شنو كنحتاجوا الميزان الحراره اللي هو الترمومتر. دابا الا بغينا نحسبوا هذه لا بريسيون كنحتاجوا لواحد لاباري سميتها لو مانومتر. هي هذه لاباري اللي كنحتاجوها. كنلقاوها في البومبات اللي باش كنعبروا الضغط ديال الرويضه. كنظن انكم فايت سبق لكم شفتوها. وكاينين الناس كاع اللي عندهم هاد لاباري باش كيحسبوا الضغط ديال الهواء في الرويضه اللي عندهم لي فواتور. اذا pour mesurer la pression on a besoin d'un appareil qui s'appelle le manomètre. وهذا لو مانومتر هذا كيحسب لينا لا بريسيون. غنشوفوا واحد الدوكيومون فيه حاسبين بالمانومتر لا بريسيون ديال لير في ديك التجربه اللي درناها. اذا كتشوفوا هنايا قبل ما نتيريو قبل ما نبوساو فاش يلاه سدينا حسبنا لا بريسيون كانت 1013. هنايا قالك البيستون immobile يعني ما حركناهش. l'air à l'intérieur de la seringue est à la pression atmosphérique de 1013 hectopascal. فاش جينا وبوسينا شنو طرا؟ كيف ما كتشوفوا هنايا لا بريسيون طلعت ولات 1043. وفاش تيرينا كتشوفوا لا بريسيون هبطات ولات 955. يعني كيف ما كتشوفوا هنايا طلعت الفوليوم هبط وهنا هبطات الفوليوم طلع. دابا غنشوفوا لا بريسيون اتموسفيريك. اذا باش غنبداو غنشوفوا واحد التجربه اللي غتشوفوها معنا دابا. remplir le verre d'eau. نعمروا الكاس بالماء. 2 couvrir le verre avec une carte postale. يعني غنديروا فوق من هذاك الكاس بالماء واحد الكارت بوستال ولا ممكن غير ورقه. 3 presser fort. يعني نوركوا فوق الورقه نجهد.
retourne le verre يعني نقلبوا الكأس. واخر حاجه enlève ta main sous le verre يعني حيدو يدينا من تحت الماء كيف ما كتشوفوا من لو ne se verse pas الماء ما كيطيحش نهائيا. اذا ملي شفتوا هاد التجربه غنشوفوا واحد لوبسيرفاسيون. شنو هي هاد لوبسيرفاسيون اللي شفنا بان l'air exerce une pression sur la carte postale ou sur هذاك لو بابيي et donc empêche l'eau de se verser. يعني علاش الماء ما تخواش؟ حيتاش l'air اللي كاين برا الهواء اللي كاين برا exerce une pression يعني كيدير لينا واحد الضغط على هذاك لا كارت بوستال وهو اللي ما كيخليش داك لا كارت بوستال انها تطيح واذا ما كيخليش الماء يدفك لو سو فيرسي ما كيخليش empêche l'eau de se verser ما كيخليش الماء انه يدفك. cette pression exercée par l'air هاد الضغط اللي كيديروا الهواء est appelé كنسميوه لا بريسيون اتموسفيريك. هذاك هو لا بريسيون اتموسفيريك يعني هو داك الضغط اللي كيديروا الهواء. اذا لا بريسيون اتموسفيريك شنو ممكن نقولوا يعني une définition. La pression atmosphérique est la pression exercée par l'air de l'atmosphère يعني هي ديك الضغط اللي كيديروا لينا الهواء ديال الجو ماشي اي هواء ماشي الهواء اللي مثلا كان انفيرميو في شي بالون ولا شي حاجه اللي كيكون في الجو. Sa valeur moyenne au niveau de la mer est d'environ 1013 hectopascal. هذا هو القيمه ديالته ولكن هذه القيمه كتبدل قداش كتبدل حنا غنقولوا وقتاش. هذه هي القيمه تقريبا اللي كنلقاوها عليها ملي تنكونوا يعني او نيفو في نفس المستوى مع الماء. La pression atmosphérique diminue كتهبط هذا الضغط الجوي كيهبط وقتاش avec l'altitude à partir du niveau de la mer. كيفاش شنو يعني قد ما طلعنا على المستوى ديال البحر يعني المستوى ديال البحر هي يعني المستوى ديال الارض ديالنا قد ما طلعتي الفوق قد ما الضغط كيهبط يعني حتى هي بيناتهم علاقه مضاده بحال لو فوليوم كنطلعوا الضغط كيهبط. يعني الا طلعتي لشي جبل ما غتلقاش ما غتلقاش هاد 1013 هكتوباسكال غتلقاها ناقصه صافي. اذا كومون بوتون ميزوري لا بريسيون اتموسفيريك شفنا كيفاش كنقدروا اننا نحسبوا الضغط ديال الهواء ولكن دابا غنشوفوا باش وكيفاش يمكن لينا نحسبوا الضغط الجوي اللي كيكون عندنا في الجو. اذا عندنا pour mesurer la pression atmosphérique on utilise un appareil qui s'appelle le baromètre. هذا l'appareil ماشي le manomètre ولكن هو le baromètre. قلنا le manomètre باش كنحسبوا la pression ولكن la pression atmosphérique الضغط الجوي le baromètre. صافي. alors on peut utiliser هاد الوحده اللي كتشوفوا معايا MMHG اللي هي سميتها لو مليمتر دو ميركور واللي كيمكن لنا اننا نسميوها تاتور. هاد الوحده هي كيمكن لنا اننا نديروها كوحده قياس وكاين كنستعملوها غالبا في الضغط الجوي ماشي في الضغط العادي. اذا هاد واحد MMHG كتساوي لنا 133.3 هكتوباسكال وهاد النسبه ديال الضغط اللي كنلقاوها على مستوى الماء شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 760 مليمتر دو ميركور. داكوغ. اذا سيتو هذا هو الدرس كنتمنى انه يكون مفهوم. ان شاء الله الفيديو الجاي غيكونوا فيه تمارين دابليكاسيون باش نتاكدوا انكم فهمتوا. شوفوا الفيديو خذوا دي نوت كتبوا هذوك الكلمات المهمين وكنتمنى لكم التوفيق. au revoir.